السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معي في هذه الرحلة من هنا حول الهايد بارك. عندكم جولة خفيفة، راكم هذه جزء من ال Royal Parks، يعني عده حدائق ملكية. هنا رانا في سربنتاين، شوف هذه السنوات ما كانتش، لكن داروها مؤخرا، فيها عده مطاعم. تابعوني. خويا عمر مرحبا بك. السلام عليكم عمي صالح. شوف الناس هذه من قبل ما كانت راه طعم عمرك. والله الحمد لله عمي صالح، سوال عليكم. شوف الناس يستثمروا في bien sûr عمي صالح شوية، هاي كما يقول لك بو ماشي بحر، بحيرة صغيرة داروها باي يدخلوا بها الدراهم، تسمى داروها باي يدخلوا بها الدراهم. شوف شوف اليوم جينا نشوفوا البط عمي صالح. ياكلوا في اللوز. شو عمي صالح، باش تستثمر في السياحة كما يقول لك، حاجة صغيرة بصح تدخل دراهم كبار. راك تشوف الناس راهي ياكلوا ياكلوا القوارب هادو، الناس راهي تتمتع بالوقت تاعها، حاجة مليحة كما يقول لك عمي صالح. هذه في الهايد بارك. اي الله اعلم عندها حتى 6 months 7 months فوت 11 حلوها في وقت الصيف، يديروا لها المياه ال summer time. يا فهمت، هي كانت صغيرة لكن داروها باش يدخلوا بها الدراهم. شوف الناس مطاعم، شوف حاجة مليحة، حاجة مليحة يعني صالح كما يقول لك، يجي واحد ي reposer relaxer. مليحة بزاف. وراك تشوف عمي صالح الناس كاع مريحه تستمتع، اللي راهو يبحر يبحر، واللي راه مريح مريح، اللي ياكل ياكل، مش بحر يستنهار يستنهار. انا نقول يستبحر، ماشي يسبحر يستنهار. السلام عليكم، حياكم الله. حاجة مليحة عمي صالح، راك تشوف عندهم كلش، راك تشوف ال coffee عندهم هنا كلش. بالمناسبة حتى تاعنا كاين يخدموا هنايا. ها bien sûr، بالغلم تحياتنا خونا عمر. يا خويا عمر شوف شوف الناس هربت صالح، هربت. بالك تعوم خويا عمر، ماشي بحر. دوك نجي ما تشبكش ما تشبكش. هذه تبع كيما نقولوا الجزء من الحدائق الملكة. رانا في الهايد بارك، وهنا الكل كما يقول لك الكل اناس مسموح عليهم عمي صالح، ماشي كيما حنا كليب ديب غير ليهم راك عارف كيف، تفهم واش انا نقول عمي صالح. شوف شوف الله يبارك، شوف اروح اروح. شوف شوف كري قارب وروح عمر اخويا، ما تبداش. وليد الجزائر عمي صالح. لا ويدير كري واحد وليد الجزائر. البلاصة اسمها سربنتاين، مطعم هكذا. شوف شوف كيف داروا، كان بكري ما كاش كبروه. شوف داروا فكرة، دخلوا بحيرة داروها يدخلوا بها دراهم دراهم. شوف الناس هذو كلهم الناس تفكر bien sûr، سواح من دول الخليج وبقية العالم. شوف عمر روح اروح كلش كلش. صورت واحد الفيديو من قبل عنده واحد المدة، لكن كبروه. شوف كبروه بزاف، زادوا خدموا. شوف حنا كون يدونا كما يقول لك الويدان تاعنا هكذا كيما الحراش يعاودوا ينقوه ندخلوه به دراهم. ما يعرفوش، حنا ما يعرفوش يستثمروا. bien sûr عمي صالح كلش في جيبهم، وعلى هادو خير منا تخمام باك. شوف شوف عمي صالح لوك راك في الحديقة في الحديقة الملكية. شوف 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 الشجرة عندها الرقم نتاعها، جابوها من الصين هذه. شوف شوف اسمها منين جابوها بالرقم نتاعها، number 108، number number تاع الرقم تاع الشجرة. والله الشجرة عمي صالح الناس كما يقول لك تخدم بلادها، الناس هربت علينا صالح، هربينا. لا هربوا علينا عمي صالح. يا هذه تاع الملكة. شوف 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 Queen كارولاين، Queen كارولاين wife of جورج الثاني. هذه داروها بين 1727 1733. ذاك الوقت انا ما كانش عمر قبل الثورة. لا لا بصح ذاك الوقت كانت عندنا حضارة. 1600 كانوا مرض رايس، رايس حميدو. يا خويا راك تشوف الناس راهي تستمتع عمي صالح، لو في النهر في النهر، لو في ال park ال park، اللي راهو يصيد يصيد، لو ياكل ياكل عمي صالح. راك تشوف حنا ماذا بينا كما يقول لك واحد الانسان يتمنى الخير بلادو، والله ماذا بينا يخدموا هكذا عمي صالح. هاي شوف عمر نعاود نرجعوا، كاين ناس، كاين les familles، كاين دراري، ماذا بينا نديروا لهم هكذا باش يجوزوا وقتهم يعيشوا. يخدموا بالخادمين بلادهم. bien sûr عمي صالح. هنايا تحياتي لخوتنا المشاهدين في كل قارات العالم، تحياتي لكم اخوتي، غالبية السواح من دول الخليج. هنا يجوا يصرفوا الدراهم خلال فصل الصيف. فهمت؟ هذا كله يعني من جزء من الهايد بارك هذا. شوف الخريطة تاع المنطقة هذه، شوف اسمها. طبعا تابع الحديقة الملكية Royal Parks، اكثر من حديقة. شوف هذه انواع الطيور والزواحف الى اخره تعيش هنا. شوف حتى البومه كاينه، شوف ال fox مقني ممنوع يعني، كل ما تروح تحت حماية الملكة. قول بحر، شوف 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 ترتاح. انا البطة كي تغرق ولا مولاها هذه ما يصابش يسلكوها. لا لا، ذاك واحد ماشي البطة، واحد كي يطيح والله يعطوا شوف. No swimming، ممنوع السباحة، ممنوع الصيد. شوف والكلاب لازم يشدوهم ما يخلوهمش يدوروا، فهمت؟ Thank you. حيوان عنده قيمة. اكيد اكيد. المهم نصور لكم اخوتنا المقطع، ان شاء الله يعجبكم. تحياتي لكم، سلامي لكم خويا عمر. وكما يقول لك ça fait plaisir، ان شاء الله نتمناو نصوح في بلادنا ومبروكم تحياتنا كاع في l'Europe وفي الجزائر 48 ولاية والوالدين والاحباب، ويعطيك الصحة عمي صالح. الله يحفظك خويا عمر. هاي. Daddy, Daddy, Daddy. الناس من ولا شيء داروا شيء. شوف هذه بحيرة، عفوا بحيرة يعني داروها اصطناعية يدخلوا فيها السواح، هكذا يدخلوا دراهم ويكروا الكراسي هذو كراسي. شوف كاين كراسي يكروهم، شوف اسعار، شوف اسعار يدخلوا. شوف الناس طبعا. شوف ساعة ب £1.80، هاي الأسعار. شوف عندهم رقم خاص في تويتر وفيسبوك إلى آخره. هكذا الناس دخل دراهم البلاد. طبعا جزء هذا جزء من هايد بارك، طبعا حدائق ملكية Royal Parks. بريطانيا عندها ميزة، يعني ليس بريطانيا فقط، معظم الدول الاوروبية عندها ميزة يعتنوا بالاماكن الخضراء والاماكن الطبيعية وهكذا، يصرفوا عليها دراهم باه يدخلوا بها دراهم هكذا يعني. شوف عندكم جولة دي ان شاء الله عجبكم ان شاء الله. شوف المحافظة على البيئة، واشجار تقريبا عندها اكثر من 100 سنة. هذه كل شجرة من جابوها. طبعا حاطين فيها هنا السمك وهكذا. توجد عدة أنواع من الطيور. لكن هذه الطيور محمية طبعا من طرف السلطات، وخاصة يعني أن الحديقة هي تابعة للملكة. Buongiorno italiano. Ehi. Ciao, ciao. Ah yeah. How are you? المهم خوتي، تحياتي لكم، سلامي لكم، في فرصة أخرى إن شاء الله. اقلب اقلب هذا، ايوه اقلب اقلب اقلب، لا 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 العكس، ايوه. صعب.